والله بحب الخضار. الخضار ده كان هيدبل في التلاجة. عيلتي بقى صلصة على ايديها يا باشا. ده شيف ما اندخش قلبي يا باشا. لقد أهينت كرامتي كخيار. اسم العدل اللي ضاع بين القدور والغربال، اعلن افتتاح الجلسة الكبرى للمحاكمة. يا أول مدعي. هدية السيد قتلت أخويا الكبير. قطعته حتت وحطيته في طاسة شكشوكة. دم عيلتي بقى صلصة على ايديها يا باشا. وأنا كمان يا ولي، أشارتني وفسستني وبشرتني لما خلت عيني دموع. ده شيف ما اندخش قلبي يا باشا. انسى نادية يا باشا. انظروا إلى إسلام فوزي، لقد تنمر علي وجعل الجمهور كله يقول ليس لي فائدة إلا في القوة. لقد أهينت كرامتي كخيار. الخضار ده كان هيدبل في التلاجة. انا كرمته وعملته فيديوهاتي تاريخية، وبعدين اسلام فوزي بيحرضهم عليا عشان مش عارف يعمل صينية شكشوكة زي بتاعتي. لا ما تصدقهاش يا باشا، والله بحب الخضار. بحب الخضار وباكل سلطة خضار كل يوم. لقد حكمت المحكمة بحضور. أولاً تمت تبرئة الشيف نادية لأن الطعام هو النفس ونفسها حلو. ثانياً يتم تنفيذ حكم الإعدام فوراً على الطماطم والبصل داخل صينية بطاطس باللحمة. أما الخيار الذي يزعل من إسلام فوزي فمكانه في المخلل ليعلم أن الله حق. أما المدعو إسلام فوزي فقد تقرر نفيه إلى مطبخ القلعة لمدة أسبوع ليتعلم أصول طبخ الصلصة بدل الطريقة، ولا يغادر إلا بصينية رقاق ترضي طموحات نادية السيد. جمهور إيه رأيكم في الحكم يا شيف نادية؟ ويا إسلام ما تنساش صينية الرقاق ووريها للجمهور بعد أسبوع.